ما طلع تعليق يقول لي لعبة روبلوكس، بس انا ما راح العبها، راح العب بابا بيوت. هاي اول مرة العبها. يلا عرب، اخيرا عرب. يلا هسه ندوس لاعب. يلا بسم الله. شوفوا هاي هنفتح. عندي روبلوكس ترى، مو عبالكم عندي اي شي يعني، بس يا ربي شوفوا اقدر اخذ اي شي يعني كذا. شوفوا هسه خلنا نطلع من هاي اللعبة. شوفوا هو هذا ها غيره احسن لي، يعني ما عجبني ذاك ال skin، راح اخذ هذا. انا ادور بعد skin حلو، ادور بعد. اغير لون بشرتي الى ابيض. لا لا، ما راح اغيره، خلنا اغير اي شيء، اي شيء يعني. عندي هواي يعني غراض. شوفوا عندي وهاي اطول حجم شوي. ايه هذا صار حلو، انا احب هيك الطول. اغير شعري مرة ثانية. خل ادفع، هذا حلو. دفعت فلوس كلها على مود هذول الروس كلها، حتى احسن. هذا راح اشتري، لا غالي، ما عندي. انا اشوف قررت اشتري بس بطلت اشتري. راح اشتري. انا عندي فلوس. اقول هل تريد ان ترى؟ يلا بس لا، اشتريته. اي راح اشتريه، يعني رخيص اشتري. يلا ادور بعد، ادور بعد، لا ادور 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 شي يعني رخيص. يو وصلت. إيه، خلنا نشتري هذا بعد. خلنا نبدل شخصيات، خلنا نشتري شعر. هذا شعر حلو، شعر حلو حلو. واو راح اشتري، راح اشتريهم اثنيناتهم حتى يطلع حلو. اشتريتهم. شو اشتري؟ محتار. هذه إيه، هذه جميلة بصراحة، حلو كتير. راح اشتري اشتري اشتري. لا يمكن واحد أحلى منه، ما راح أضيع فلوسي على 60 روبلوكس. خلينا نشوف إذا أحلى منه ما أشتري، إذا ماكو أحلى منه أشتري. أشوف أدور. روي ران شعر، خلينا نكتب. إيه هذا شعر، شعر كتبت يعني شعر بزونة، شعر كت. نكتب شعر ما عجبني، شعر كيف كتبت شعر كيرت بنية، يعني ما بنات كيف، بس ما بنات. نكتب بعد اشتري اشتري. يو عندي 92 بس ورقة ما تكفيني، راح اخزن فلوسي كلهن. ادور ادور. اشتري بربع من جابر. يلا اكتب. خلنا نشتريها. اشتريتها هاي يعني رخيصة ب5، اشتري بعد هاي ب7. يلا ادور، ادور اشتري شخصية. خلنا اشتري هاي مال الولد، حتى مال الولد اشتري، يعني اي شي اشتري يعني. يلا يلا سأدور. يلا اشتري اشتري. يلا خلنا ادور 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 ادور. هذا اشتري، نشتري كلهن الرخيصات، راح اشتريهن بس الرخيصات. هاي حلوة، لا لا لا، ايه هاي حلوة بس عيب. راح البس يا تنورة. اشتري اي وحدة، اشتري كل الرخيصات هنا بروبلوكس. يلا اشتريهم، يلا اشتري هاي. بعد شو اشتري؟ عجبتني هاي، يعني راح اشتريها، راح اشتريها وردية. هذيش عجبتني بس ما اريدها، لا هذيش مال الولد، هاي مال الولد، راح اغيرها. راح اشتري اي شي، يلا اشتري هنا، اشتري هنا، اشتري هنا، اشتري هاي. خلصت فلوسي كلهن. يلا اطلع اكتب بنطلون، كتبت. يا بنطلون يا بنطلون. الفيديو راح يصير طويل، يعني ما اقدر الحق. راح اشتري وارجع. اشتريت كل شيء. مثل ما بالبيوت هو هذا ما حصل، بس مو ما بالبيوت يعني ما كلش. أوه، شوف روبلوكس حلوة، يعني أول مرة أشوفها. لقيت فيها مرسلة أو شي. أكتب لهم نوف نوف نوف. أكتب بالإنجليزي نو نو. أكتب شنو هذا؟ وين رحت؟ بصخرة. لا أريد أرجع، أريد أرجع. خلنا نطلع سري. لا لا متت، بس أرجع. ما أدري، بس صار الظلمة علي بعد ما ألعب هاي اللعبة مرة ثانية. يلا بس تنسون like وال share واشتركوا في القناة، وبس تفعلون جرس ويوصلكم كل جديد. بس bye.